شنو طالعين خبز بلحم؟ شوف من الصبح، بسم الله الرحمن الرحيم. واحبها. تحب الخبز اللحم؟ ايه. غير اول شيء ندرس، بعدنا ما لا قلنا يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم، ولا حرف كتبنا على السبوره، طلعت خبز اللحم. ايه. يلا عافية، زين جالسة ضم الخبزة مالتك، ضم الخبزة، خلينا ندرس شوية وناكلها. عافية والله تباعي. شلون جاي تكتب خبزه اللحم قدامك زين؟ ها؟ دا اكتب. يعني انت اللي تخليها قبالك؟ ايه. ليش؟ بدي اخليها مو ناقص، اخليها لو خليتها بالشنطة تختنق. الخبزة تختنق؟ إيه. شنو؟ ابو مسلم، ابو مسلم. ابو مسلم؟ ايه. منو ابو مسلم؟ هذا سائق يوصل على المستشفى سارة. صديق محمد، منو محمد؟ صديق ابويا. ابوك اسمه محمد؟ ابويا اسمه محمد. شلون تقول محمد؟ مو عيب غير تقول بابا؟ إيه، ابويا صديق شلقي لقي، عمو شلوقي يوصل عمي، انا عمي يوصلني. هسه من يكتب لي كلمة بيها حرف التاء؟ منو؟ زيد ما طلعت. ها شنو؟ انا قلت ما رفعت ايدك، ما قلت لك اشلع عيونك. ها؟ زيد. فتحتها. لا، ما قلت لك افتح عيونك، قلت ما رفعت ايدك. هسه تقول زيد تكتب لي كلمة بالتاء؟ صدق؟ صفقوا له للضابط زيد. شلون؟